السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم اصحابي وزمايلي. دي الحلقة 16 والأخيرة إن شاء الله من حلقات الاستجراف توتوريال. خلال 15 حلقة فاتت حاولت قدر الإمكان إن أنا استعرض معظم إمكانيات برنامج الاستجراف من ناحية الجرافيكس، من ناحية التولز الموجودة، من ناحية الانفرجن، من ناحية المابينج. يعني حاولت اغطي كل اللي اقدر اغطيه من ناحيه شرح وتفصيل كل جزء في البرنامج. وان شاء الله النهارده فضلت ان انا اختم الحلقات بموضوع ظريف جدا. هو اخر حاجه انا ضفتها في الاستجراف، كنت شغال عليها من مده، وان شاء الله هنحاول خلال الموضوع دوت ان احنا نغير فكرتنا خالص عن كل ما سبق من تناول بيانات عن طريق البرامج والسيزمولوجي بصفه عامه. ودي تبقى محاضره شويه تامليه على فيها افكار ظريفه ان شاء الله، هتبقى شيقه بالنسبه لكم ان شاء الله. طيب، خلال عملي في الاستجراف وتناول بعض البيانات اللي انا كنت بعمل برامجها بايدي، فاستوقفتني بعض الافكار بما يتعلق بالميني سيد. الحقيقه الميني سيد ده اكتر فورمات صراحه انا معجب بيه جدا، لان هو وانا بشتغل بيه حسيت فعلا في قيمه فعلا حقيقيه، في فكره ظريفه. ولكن حبيت ان انا احسن منه. يعني هو الميني سيد معروف، او مش ميني سيد تحديدا، اللي هو الشتاين ميثود المستخدمه في الميني سيد وبرامج كتير، يعني فورمات كتيره. لكن انا بتكلم على شتاين فورمات او الشتاين الجوريثم بصفه عامه. هو طريقه لضغط البيانات. انا لما اشتغلت بيها حسيت ان هي فعلا افكتيف جدا، وحبيت ان انا اكبر البرفورمانس بتاعها او احسن من ضغط البيانات اكتر من كده. ولكن في حاجه كانت شويه مضايقاني، ان هي باينري فايلز. والباينري فايلز هي عباره عن فايلات غير معروفه الهويه، ما نعرفش ايه اللي جواها بالظبط. فكانت دي حاجه كانت بتضايقني، لان انا الفايل كبير صغير، فايل غير معروف، غير لما افتحه بالبرنامج اللي مكتوب بيه، زي برامج اللي بتفتح الميني سيد وهكذا. كويس. ففكرت في فكره، طب احنا ليه بنحط البيانات دي في فايل؟ ليه ما نحطهاش في صوره؟ كويس. طيب، ايه الحكمه في الصوره؟ وليه يعني اشمعنى الصوره دي هتبقى على الاقل بريفيو. يعني زي ما احنا بنعمل بريفيو لاي صوره، مثلا الباينري فايل لما بنشوفه ما ملوش بريفيو، عباره عن ايقونه. لكن الصوره ليها بريفيو، انا بشوف الكونتنت بتاعت الصوره من البريفيو بتاعها. باي ايمج بروسيسنج بروجرام او ابلكيشن ممكن تشوف الايه، شكل الكونتنت بتاع الصوره. حتى لو المعلومات دي غير مفهومه، ولكن انا شايف داتا كونتنت، صوره تحمل داتا. طيب، هل الفكره دي ما حدش عملها قبل كده؟ هل ما فيش حد قبل كده حط داتا جوه صوره؟ هنشوف مع بعض. هنشوف مع بعض كده ملخص سريع جدا للطريقه ازاي عملت الكلام ده، وايه اللي انا يعني ايه اللي الهمني الفكره جت منين. وهنشرح مع بعض شرح سريع جدا للشتاين ميثود، اللي انا صراحه يعني لازم الناس كلها تعرفها، لان هي أنا ما اعتقدش ان حد هيشرحها كده زي ما انا هشرحها ان شاء الله. والحقيقه ما خدتش حقها. الشتاين ميثود ديت استخدمت في كل الفورمات في السيزمولوجي وغير السيزمولوجي. كل الاجهزه دلوقتي، الانسترومنت اللي موجوده اللي بتسجل زلازل او اي اكوزيشن بتستخدم الشتاين ميثود، بس ما فيش حد شرحها او حد اداها حقها. فتعالى النهارده ان شاء الله نشرح سريعا كده ايه الفكره، وايه اللي الهمني الفكره، ومدى اهميتها. تعالوا مع بعض.
طيب يعني هي الفكره ببساطه جدا، انا حبيت ان انا اعمل كومبريشن لسيزميك داتا بطريقه افضل من الشتاين ميثود، باستخدام بعض التكنيكس وبعض الحيل ان انا اوصل لهذه النتيجه. فاستخدمت حاجه اسمها 128 بيز نيوميريكال سيستم وبيت ماب مانيبيوليشن. تعالوا نشوف مع بعض ايه المقصود بالكلام ده، وايه بالظبط اللي الهمني الفكره. الحاجه اللي كانت نقول عليه من شويه اللي هي صوره تحمل داتا، هي اللي موجوده في الكيو ار كود. كيو ار كود النهارده احنا بنشوفها في كل الاماكن، بنشوف واحنا بنشتري في السوبر ماركت، واحنا بنفتح كتب، واحنا بنفتح الابلكيشن. الكوميونيكيشن تقريبا اصبح ما بين البرامج، اصبح دلوقتي استخدام الكيو ار كود، اللي هي اختصار كلمه كويك ريسبونس كود. تمام. الكود ده طبعا معمول ويحوي داتا. مش هخش في تفاصيل الكود ده اتعمل ازاي وبس، انا بتكلم على اهميته ان هو كود يحمل داتا. طب احنا ليه ما نعملش كده عندنا برضو؟ ليه ما نحطش الداتا بتاعتنا جوه كود او جوه صوره؟ الكود ده مش مفهوم زي ما احنا شايفين اهو، انا مش فاهم منه حاجه، ولكن هو بيستخدم، الناس بتستخدمه. طب ليه ما نعملش احنا نفس الكلام ونستخدم الكود ده، او مش الكود ده، نستخدم صوره بيت ماب نحط عليها سيزميك داتا ونتناولها. يعني ممكن البرنامج يقراها، وممكن نعمل لها اكتشينج من شخص الى اخر او من سنتر لسنتر، وده هيحسن لي اداء الايه، او مش هيحسن لي، هيغير لي فكرتنا عن تناول الداتا. ايه اهميه الكلام دوت؟ تعالى نشوف اهميته بعد ما نخلص ايه شرح الكلام. طيب هتكلم على الميثود. انا عملت ايه دلوقتي؟ اول حاجه هتكلم على الباينري داتا. اي داتا احنا بنشتغل بيها انا بحجز لها 4 بايت في السيستم. يعني اي كمبيوتر بيخزن رقم، بيخزن الرقم ده عشان اقدر اضمن ان انا كل الارقام بتاعتي سواء كبير او صغير جاي معايا ومتخزن، بحجز له 4 بايت. 4 بايت. لو رقم واحد، لو واحد يتحجز له 4 بايت، 4 روم في الميموري محجوزه للرقم ده حتى لو رقم صغير. كويس؟ طيب انا هشبه بقى تعالى بقى نخلي الامور كده سهله جدا وبسيطه، ان احنا نحاول نشبه الباينري داتا دي او البايتس دي بايه؟ بعربيه او سياره. العربيه دي فيها 4 كراسي. كويس؟ طيب الرقم اللي احنا بنسجله في الميموري، سواء بقى في الميموري ستورج ميديا او في الميموري نفسها، بيبقى قاعد في عربيه فيها 4 كراسي. الرقم ده لو كبير، لو الرقم ده صغير هياخد كرسي وهيسيب 3 كراسي فاضيين. طب لو رقم كبير شويه هياخد كرسيين ويسيب كرسيين، يعني 2 بايت. يعني لو رقم من 1 ل 127 يبقى هياخد كرسي واحد. لو رقم من اكتر من كده لغايه اقل من 255 هياخد كرسيين. طب 1024 هياخد 3 كراسي، وهكذا لغايه ايه؟ لو الرقم 2 اس 31 ياخد ال4 كراسي على بعض. رقم يعني ايه؟ كبير كفايه ان انا اقدر اضمن ان انا ان شاء الله ايه جاي متسجل لي، مش هيحصل اي مشكله. طيب انا بعمل ايه بقى؟ انا في سيزميك داتا لما اجي اشتغل بعمل حاجه اسمها داتا ديفرنس. انا بطرح رقم من الرقم اللي قبله وبخزن الرقم. فلما الرقم يطرح من الرقم اللي قبله، بالنسبه للسيزميك داتا الرقم بيبقى صغير جدا. مش صغير جدا، يعني الرقم بيبقى في حدود الايه، العشرات، يعني 20 25 30 100 127. بيبقى رقم كبير فقط في حاله ايه؟ الاونسات. حصل تغير فجاه في نشاط الارض، فبيحصل اونسات كبير سواء في البي او في الاس، فتلاقي الرقم اللي جاي كبير يحتوي او ياخد ال4 بايت مع بعض، اللي هو الفرق بين الاونسات الكبيره واللي قبلها على طول بتبقى رقم كبير. فبقى اصبح ان انا ايه، مش قادر ان انا يعني اتعامل ان انا احجز بايت واحده، لان انا ممكن يجي لي رقم كبير محتاج 2 بايت، فالرقم يروح مني. فشتاين عمل ايه بقى؟ فراح جاي ايه، قال لك ايه؟ طيب كل عربيه جايه لي بص عليها راكب كام راكب. يعني ايه الكلام ده؟ يعني العربيه اللي جايه ده الرقم اللي جايه لي، الرقم ده واخد كام كرسي او واخد كام بايت. اول رقم واخد كرسي خلاص هخليه على جنب.
ابص على العربيه اللي جايه وراه، الرقم اللي جاي وراه واخد كرسي واحد برضو، طب اللي وراه واخد كرسي واحد برضو، الاربعه اللي ورا بعض واخدين كل واحد ياخد كرسي، ارقام صغيره ورا بعض، اروح منزلهم من العربيه كلهم وقعدهم في عربيه واحده. فاهمين ازاي؟ يبقى كده العربيه الاولانيه ديت هتاخد الاربع ارقام ديت، وثلاث عربيات تانيه هرميهم، يبقى انا كده وفرت ثلاث عربيات رميتهم. يجي على العربيه اللي بعدها، العربيه اللي جايه بعدها فيها راجل تخين شويه واخد كرسيين مع بعض، فهعمل ايه؟ هبص على العربيه اللي بعدها في برضه راجل تخين او واحد بس، هاخده تعالى اقعد معايا. يبقى العربيه دي هتتحط فيها الراجل اللي واخد 2 بايت او واخد كرسيين، والراجل ايه اللي بعديه بقى سواء واخد الكرسيين او واخد كرسي حسب ما موجود. خلاص العربيه الثانيه ارميها ويبقى معايا ايه عربيتين، ايه كده خلصنا. الرقم اللي بعده اللي جاي، لا ده راجل كبير هو وعياله بقى، واخدين العربيه كلها اربع كراسي مليانين، ده ازاي يخش زي ما هو، ده مش هيجي جنبه. وهكذا هقعد اشد العربيات عربيه لغايه ما اوصل ل 15 عربيه. 15 عربيه اجيبهم ورا بعض كده اهو، كل واحد ايه بعد ما ضغطتهم وبعد ما العربيات اللي هي فاضيه رميتها وحطيت بدلها قعدتهم مع بعض، رحت عامل ايه؟ جاي عند اول عربيه، راجل الكمساري بقى جاي ايه ياخد بيان بكل عربيه راكب فيها كام، هياخد بيان من كل عربيه. تمام كده 15 عربيه بالتمام، اول عربيه راكب فيها واحد، راكب فيها اثنين ثلاثه اربعه، خلاص خد كل بيان عنده في ورقه وراح ايه راكب عربيه خاصه بيه، بقت العربيه رقم 16. كده بقوا 16 عربيه ماشيين ورا بعض كده، ده طابور مع بعض كده رايح ايه، ده دي اسمها فريم، ده اسمه بقى ايه اول فريم من الداتا، ده اسمها اول داتا، اول فريم من الايه من الداتا اللي بتخزن كاشتاين. اول عربيه دي فيها الكمساري اللي هو بيعرف كل واحد من الركاب دول ايه بالظبط. وهكذا بقى يقعد يعمل ايه فريم ورا فريم ورا فريم لغايه 64 فريم، كده بقى عنده بلوك من الداتا على بعضها. ده بالنسبه للايه للباينري داتا وازاي ضغطناها. ضغطت كده بعد ما بقت تايم، اصبح كل الكراسي الفاضيه معظمها اتشال يعني اصبح كل الزيروهات اللي هي موجوده هتتشال، هتنضغط، هتبقى فيها ايه بقى داتا، يبقى ما فيش في كراسي فاضيه خلاص. لكن برضو لازلنا في مشكله ان برضو في ممكن يكون رقم صغير قاعد على كرسي، في كرسي في واحد رقم صغير، او في كرسي فاضي لان في اثنين جايب وراهم واحد كويس. فهو الستاين كومبريشن عامل ايه؟ عامل ثلاثه امكانيات، ان هو يا اما اربع، كل واحد اربعه ورا بعض، كل واحد راكب على كرسي لوحده، يا اما اثنين كل واحد يعني كرسيين وراه كرسيين يبقى خدوا عربيه واحده، يا اما عربيه واحده فيها الاربع كراسي. تمام. في برضه تايم 2 بقى اللي هو ايه لو هي اقل من كرسي، لو هي واخده يعني واخد نص كرسي، فياخد واحد بياخد واحد على رجله، يبقى الكرسي ممكن ياخد اثنين احيانا لو رقم صغير جدا اقل من اربعه. يعني لو رقم اربعه من اربعه لسته في الحدود دي ممكن يبقى ايه ناخد كرسيين، واحد الكرسي اتقسم على النصين كل واحد ياخد كرسيين، ولكن دي بتبقى حالات نادره جدا ان الرقم يطلع 4 6 ديت يعني صعبه جدا، لكن هي موجوده. لكن بالنسبه لنا احنا هنتكلم على تايم 1 بس، اللي هو ايه كرسي البايت مش اقل من بايت، يعني كرسي يقعد عليه حتى لو رقمته واحد يقعد عليه كرسي. طب انا بقى عملت ايه؟ انا لقيت بقى ايه الشتاين ده كومبريشن طبعا، يعني فعلا هو كومبريشن فيري افكتيف صراحه. بعد ما توصل للكومبريشن سايز هتلاقيه فعلا اقل بكتير جدا من البايتات الاصليه. بدل ما تبقى 4 بايت لا بقت الربع، ممكن تبقى 1 بايت بس لكل رقم. طيب انا بقى عملت ايه؟ انا رحت جايب الراجل بقى اللي هو ال 15 عربيه والكمساري دول على بعضهم، رحت عامل لهم برده ايه فحص تاني. رحت جايب لهم عربيات تانيه الكرسي اصغر شويه، يعني الكرسي بدل ما الكرسي بياخد 8 بت لا بقى 7 بت بس، وبالتالي لو في رقم واخد 8 بت يبقى في مكان فاضي، لا انا صغرت الكرسي عشان ياخد حيز اقل. وبدل ما اعبر عن الرقم بباينري عبرت عنه بتكست، يعني بقى ايه رقم كل رقم من دول رقم من 0 ل 127، ده وتحول الداتا كلها الى ايه الى شفره عباره عن تكست فايل برنتبل، يعني ممكن تتشاف بدل ما هي الباينري مش شايفها خالص، لا انا بشوفها بعيني، دي عباره عن تكست فايل. التكست فايل دي انا باخدها واحطها في عربيات ثانيه اصغر شويه حجما، وبتبقى بتاخد نفس المساحه اللي خدها الشتاين، واحيانا اصغر ليه؟ لان انا بعمل ايه بقى؟ بعمل حاجه اسمها راننج لانس، الشتاين ما عملهاش في اعتباره. ازاي؟ انا العربيه دي مثلا راكب فيها مثلا 4 افراد، العربيه اللي وراها راكب فيها نفس 4 افراد بالظبط، هم نفسهم نفس شكلهم نفس اسمائهم، فبعمل ايه؟ بروح رامي عربيه منهم ولازق على العربيه الاولانيه ايه؟ 2، يبقى دي عربيتين مش عربيه.
ودي رميتها لغايه 7 عربيات. يعني لو 7 عربيات جايين ورا بعض كلهم ليهم نفس الفاليو، اروح ايه رميهم كلهم وحاطط في العربيه الاولانيه 7، يبقى العربيه دي هيبقى منها 7 تايمز، يعني مضروبه في 7، بدل ما باخد 7 عربيات دي ضرب كل العربيات دي. فاصبح ان عندي امكانيه ان انا اصغر جدا حجم البيانات لو هي متكرره كتير. بص تلاقي كل العربيات اتشالت اللي هي متكرره بقت مش موجوده، والكمساري حتى نفسه لو هو متكرر برضه بقى بلزق عليه ورقه ان ده الكمساري ده موجود منه مرتين. حاجه يعني حاجه جميله جدا. طب بعد كده عملت ايه بقى؟ الحته الجايه بقى، المرحله دي لو الداتا مش بتتكرر كتير ما بتبقاش كومبريسد. ليه؟ لان انا بضطر احط كمساري خاص بالكلام ده، برضه كمساري قدام الكمساري الثاني بتاعي اللي انا برضه بياخد من كل راكب هو كام واحد. فبرضه ما عملناش حاجه، ما فيش ضغط، ولكن الداتا اصبحت في صوره مشفره، لان الارقام، لان الحروف اللي مكتوبه دي حروف مكتوبه بكود بشفره معينه. كل واحد منهم رقم من 0 ل 100 ل 127، مش اكتر من كده. فالزيرو انا بعبر عنه بكود، ال1 بعبر عنه بكود، وهكذا، بحيث ان انا احصل على 127 كود مختلف لكل رقم، وبالتالي اقدر اتحكم في ايه؟ في شفره الايه؟ الفايل ده. كويس؟ بعد كده رحت واخد الحروف دي كلها، كل بايت من دي حطيتها في ايه؟ في صوره. في صوره ازاي؟ احنا عارفين ان البيت ماب او اي صوره عباره عن بيكسلز. كل بيكسل بنعبر عنها ب3 الوان: احمر، ريد، جرين، بلو. احمر، اخضر، ازرق. خلاص؟ وكل رقم من دول بياخد قيمه من 0 ل 255 اللي هو قيمه اللون. يعني لو هو احمر يبقى يحط اول قيمه 255، يبقى الريد يبقى يطلع بيكسل حمراء، الباقي اصفار. كويس؟ وانا هعمل ايه بقى؟ بدل ما احط الريد جرين بلو، لا انا بحط بدل الريد احط بايت من البايتات الايه اللي موجوده هنا، واحده. والبيكسل واللون الثاني احط البايت اللي جنبها، والثالثه اللي جنبها. يبقى اول 3 بايت في الفايل انا بحطهم في اول بيكسل اللي هم ايه؟ ريد، جرين، بلو، وهكذا. كل الارقام دي كلها هتحط في بيكسلز بالشكل ده. اصبح ايه؟ انا كده حطيت كل البيانات بتاعتي في صوره بيت ماب فيها عباره عن بيكسلايزد، عباره عن الوان غير مفهومه. انا معاكم، غير مفهومه، بس ايه؟ في صوره حط فيها الداتا. كويس؟ هنتكلم بقى دلوقتي امتى الصوره دي ازاي مهمه لما نخش في المرحله الجايه. دي كده اصبحت ايه؟ اصبحت الداتا اللي الباينري دي اصبحت مضغوطه ومشفره، ومحدش يعرف يفتحها غير لو عرف الكود اللي انا عامل بيه ايه؟ الفايل ده. كويس؟ طيب، علشان خاطر الداتا فايل البيكسلز دي غير معروفه او غير مفهومه او غير مقروءه، فانا حبيت اعمل فيها حاجه اسمها ديسكريبتيف بيتس. ازاي؟ انا خدت اول 36 بيكسل من الفايل، حطيت عليهم حاجه اسمها ديسكريبتيف بيكسلز عشان اقدر اعرف الفايل جواه ايه من غير ما افتحه. اول ما هعرضه على اي بريفيو من السيستم، هقدر اشوف البيكسلز دي ومنها اقدر اميز الفايل. بس الاول انا حطيت ايه؟ اول 3 بيكسلز، اول هنا احمر، هنا اسود، هنا اخضر، وهنا اسود. دول كاليبريشن كود، وابيض وابيض واسود. دول لازم يتحطوا كده، لان دول ايه اللي انا لازم يلاقيهم الالوان دي، لازم يلاقي ده اخضر، احمر واخضر واسود وازرق قصدي. سوري، احمر واخضر وازرق وابيض واسود. دول لو الالوان دي متغيره يبقى ده كل الفايل ده بايظ، يبقى لازم تعملوا كاليبريشن، لازم يكونوا فعلا الاحمر احمر والاخضر اخضر والازرق ازرق. طيب، بعد كده عملت ايه؟ عملت بقى ايه؟ الفيرجن بتاع الايه؟ بتاع الفورمات دي. انا ممكن اغيرها في يوم من الايام، ممكن اغير الكود، ممكن اغير انا بكتب ازاي البيت ماب دي، ممكن اكتبها بالطول او بالعرض، اكتب الطريقه انا كتبت بيها. فده بيتحط في الفيرجن عشان زي ما كتبته اقراه. وبعدين الكي كود دوت لو كان لو هو بابليك او برايفت، يعني ده كود معين انا بحطه في الصوره دي اللي بيحدد لي ان الفايل ده ينفع اي حد يفتحه ولا محتاج كي. لو محتاج كي هيتكتب هنا، يبقى لازم اول ما افتحه يقول لي هات الكي، يبقى في فايل كده جاي مع الداتا. بعد كده هنا بقى الايفنت تايب باللون الاخضر، مش باللون الاخضر يعني هو الالوان متغيره يعني حسب اللون، لو مثلا اخضر، احمر، اصفر، ازرق، لو هو زلزال او تفجير او نوت نون، حاجات زي كده. الالوان دي تعبر اسم المحطه، 3 الوان.
زي القيمه بتاعت المقاومه الكهربائيه. احنا عارفين المقاومه الكهربائيه بتعبر عنها بثلاث الوان، ثلاث حلقات، كل حلقه لون. القيمه الالوان ديت بتعبر عن رقم. فانا عملتها عن طريق عملت النمبر اوف ستيشن هنا، ان انا اتعرف، ما اقدرش اكتب اي رقم، اتعرف عليها عن طريق كود، كلر كود. خلاص. هنا اناليسيس فلاج، لو ده اسود يبقى ده زلزال لسه ما اتحلش، لو اي لون تاني يبقى فيه حاجه اتحلت. الماجنتيود لو احمر يبقى ماجنتيود كبير زي السيدس بار، يعني هيبقى نفس اللون. لو صغير هيبقى اخضر ازرق كده لو انت هتغير. الدبس لو عميق يبقى احمر، لو شاله هيبقى اخضر اصفر ازرق كده. بعد كده بعد ما بخلص البيكسلز دي بحط ايه؟ بيكسل بيضه اللي هي ستارتنج بيكسل اللي انا ببدا بيها كتابه البيكسلز. وبعد كده دي الداتا، كل دي الداتا لغايه الاندنج بيكسل. ده باختصار شديد جدا شكل البيت ماب ايمج اللي انا عاملها. انا عامل الاول بي ام بي. كويس. يبقى اصبحت اصبحت دي داتا جوه فايل، جوه ايمج. وبرده ديسكريبتيف، يعني انا ممكن ابص من البيكسل اللي فوق دي اقدر اعرف هي الداتا دي فيها كام محطه، الزلزال دوت ولا مش زلزال، هل ده، والدبس قد ايه، المجهود قد ايه، انا حليته ولا ما حليتوش. ده كله موجود فين؟ في اول بيكسلز الموجوده فوق. طبعا دي لسه قابله للتعديل، انا لسه بحاول اشوف ممكن اخد ايه اكتر من كده. كويس. طب ايه بقى اللي حصل بعد كده؟ ايه الانكريبشن او سوري، ايه الكومبريشن اللي حصلت بعد ما عملت الميثود دي؟ اللون الازرق ده اللبني ده الباينري فايل، ده الحجم الطبيعي للفايل. كويس. كويس. اللون الاخضر ده الشتاين، اللي هو الباينري بعد ما اتعمل له شتاين، الاخضر ده اللي هو بقى اصبح كده. كويس. طب ايه الازرق ده؟ الازرق دوت الاي اس سي، اللي هو انكابسوليتد شتاين كومبريشن ميثود، اللي هو الفايل اللي حصل له، اللي هو الشفره. تكست فايل عباره عن شفره. لاحظنا ان هو اقل شويه، سوري، اكتر شويه من الشتاين. هو الشتاين ده اكتر شويه بحوالي 10%، بس مش هو تكست فايل. لو انت عايز كتكست فايل تتناوله عادي، تبعته بالايميل او اي حاجه، هو تكست فايل مش مهم. ماشي. لكن اللي حصل ايه بقى؟ ان انا لما حولت الفايل الاس سي دوت، حولته ضغطته في صوره ويب بي، نزل اقل من الشتاين بحوالي 20%. الجزء دوت اقل من 20% من الفايل الاصلي. فبالتالي احنا نزلنا، اصبح في كل الصور اقل من الشتاين. لكن الفايلات اللي هي فيها تكرار كتير، اللي هي فيها ارقام متكرره كتير، اصبحت افضل بكتير جدا، لدرجه انها يعني مش باينه. انا استاذ مثلا الشتاين بتاعه هو زي ما هو نفس المستوى. لكن لو حطيت مثلا فايل متكرر، مثلا زد في اف ده، اللي هو 7 زد اف ده عباره عن فايل فيه فول بايت، يعني رقم كبير جدا بس متكرر كله زي بعضه. فاصبح لما اتعمل بقى، اصبح حتى مش باين، من اقل من الزيرو، اقل من 1 او 0.1 كيلو بايت. دي الرقم ده بالكيلو بايت. الفايل الاصلي، الفايل الاصلي شوف قد ايه، من 2500 كيلو بايت بقى تحول الى اقل من نص كيلو بايت. بالميثود بتاعتنا. كويس. وده الفايل ده فيه جزء منه متكرر وجزء منه لا، جزء منه فيه ريدندنسي وفيه جزء لا. فاصبح برضو الاحمر ده افضل بكتير جدا من الشتايم، اللي هو لازال ما بيحسبش حساب التكرار. فالفرق الرقم بيتحفظ زي ما هو. حتى الفايل كبير جدا ده اللي هو اكتر من 3500 كيلو بايت، لما تحط له ده برضو فول، اصبح برضو الفايل صغير جدا بنفس المستوى ده. سواء كبير او صغير، الفايل صغير جدا جدا. طبعا 7 عربيات كلهم بقوا عربيه واحده، بس احنا بنشيل بكميه كبيره جدا. فشلنا كل حاجه، واصبحت اصبحت هو ده الميثود، وهو ده الامكانيات بتاعتها. طب ايه بقى اللي انا اقدر اوصل بيه الكلام ده، او ايه اهميته؟ ايه اهميه الكلام ده دلوقتي لما انا اكون عندي فايل باينري انا ما اعرفش ايه شكله، واستبدله بفايل صوره، برضه ما اعرفش الكلام ده. بس الصوره دي بتقول الفايل كبير ولا صغير؟ لا، الصوره البيكسلز كتيره واضحه قدامي. لو الفايل ده كورابتد انا بشوف الكوربشن باينه في البيكسلز، في بيكسل ناقصه. لو الفايل ده في ريبيتيشن انا هشوفها. لو الفايل ده المحطه كانت واقفه، يعني في زيرو، هتبص تلاقي باينه قوي الزيرو، باينه في امتى بالظبط التايم بتاعها. في اهميه كمان. اهميه كمان طبعا ان هو ديسكريبتيف. يعني ايه ديسكريبتيف؟ يعني انا اول صف من البيكسلز ديت بتقول لي الفايل ده جواه ايه.
خلال في حاله الباينري او السيد امين السيد او الشتاين فورمات بصفه عامه، انا ما اقدرش اعرف الداتا دي جواها ايه غير لما افتحها بالبرنامج اللي بفتحه. ده هيفيدني في ايه؟ هيفيدني ان انا ممكن اعمل برامج، مش هسميها ماشين ليرنينج، هسميها برامج بتقدر تعمل كلاسيفيكيشن للصور. يعني اقول لها لو لقيت الصوره دي مثلا بيكسلز الحته الفلانيه ليها لونها احمر، يبقى الفايل ده مثلا ايه، ده الكبير، ده ازاي ما اتحلش. اقول له مثلا عايزك تبقى تفصل لي الداتا دي كلها، تجيب لي الزلزال اللي ما اتحلتش كلها في حته، او الزلزال الكبيره في حته، او النوت نون في حته اللي انا ما حلتهاش لسه عشان احلها هاتها لي. كويس. اقدر احط الداتا كلها في البومات، بدل ما احطها في بدل ما احطها في باينري فايلز انا ما اعرفش شكلها ايه. اقدر اطبعها في ورق، بدل ما اطبعها في ديسكات. فاهم ازاي؟ اقدر اعملها في فيديو، اقدر اعملها جي اي اف فايل. يبقى جي اف دي فريمز ورا بعضها، انا بقراها بالبرنامج تك تك تك، اجيبها وراها كلها وافتحها كداتا، كفايل واحد تمام. في حاجات كتير جدا مهمه بالنسبه للكلام دوت. الحاجه الاهم بقى اللي هو ايه، اللي هو ممكن تبقى ان انا اعملها بيسموها ايه، ماشين، يعني اعملها ريكوجنيشن، اعمل لها سمارت ريكوجنيشن، ان انا ممكن اميز الفايل عن طريق الصوره بتاعته، وبعد كده هيبقى الحل ممكن يوصل لايه، ان هو يبقى زي كيو ار كود، ان هو زي ينفع تعمل له سكان، نضيف له شويه بعض التعديلات يتحول الى سكانابل، ان انا ممكن اعمل له سكان حتى لو سكانر مخصوص. يعني الداتا نفسها تتحط بيها على ورق وتحط في سكانر مخصوص يمسحها ويحولها الى داتا تاني. يبقى انا احتفظ بكل شغلي على ايه؟ على ورق، بلاش ورق، على مايكرو فيلم، حتى على مايكرو فيلم صغير جدا، وبالتالي يبقى عندي سكانر خاص بالمايكرو فيلم ده يقراه ويحوله لي الى داتا. طيب تعال نكمل كلامنا بعد الكلام ده، بعد ما نخلص، بعد ما نشوف تطبيق الكلام ده على ايه، على البرنامج الاس جراف. تعال نفتح البرنامج. تمام. كده فتح ولا لا، اتاكد. تمام. طيب ازاي نفتح ايه الكلام الفاضي ده، ازاي نفتح، ازاي الصوره دي، يعني ازاي، يعني نفتح هنا بالاوبن من هنا، وبعدين هنلاقي ايه، الاوبن فايل دايلوج بوكس. تمام. هقول له انا عايز افتح الداتا فولدر بتاعي، وبص على ايه، على فولدر اسمه ويب بي، دي فيه صور. خلاص. اختار اي صوره، دي صور دي انا حاططها كاكزامبل، اختار اي صوره من الصور، وليكن مثلا الصوره دي مثلا، دي الصوره اسمها ايه، ساين 0 يو 001 مثلا. هقول له ويب بي، او خلاص هو طالما ويب بي هيقراها ويب بي على طول. اوبن، هيعمل لي ايه، اد تو ذيس ايفنت، نو، عايز ايفنت جديد خالص عشان نشتغل على نظافه، هنسميه ماشي ده اوكي. عباره عن ساين ويف انا عاملها بالتست سيجنال، وسيفتها ويب بي، حطت ساين بقت ويب بي. طب كويس. طب في داتا؟ في داتا. تعالى نشوف الفايل اللي بعده. في محطه مثلا هنا اسمها نات زد، دي محطه ان اي تي كومبوننت زد، التريس كان رقم 6. نشوف هيفتحها ازاي. خليها على نفس الفايل. ادي الفايل، ادي محطه النات زي ما هي جت بالظبط، مفيش اي حاجه، زي ما اتخزنت اتحطت. وادي المحطه. طبعا ده كلام في منتهى الاهميه. عارفين الصوره دي اتحولت لدي. طيب في تاني. تعالى نشوف المثال الثالث. مثلا الصوره رقم مثلا دي برده كانت داتا. ادي الصوره رقم 3 اللي محطه الاي واي تي. يبقى كده احنا فهمنا المحطه الداتا شكلها ايه. طب تعالى بقى نشوف
الصوره شكلها ايه؟ تعالى بقى نحاول نخش بقى في اعماق الداتا عن طريق الصوره. افتح اي فايل من الفايلات دي. تعالى نفتحها، وليكن مثلا الفايل مثلا ده، اي فايل، اخر واحده في الحقيقه اللي هي دي مثلا. تعالى نفتحها مثلا ببرنامج اللي بيفتح الصور. اي برنامج عندنا بيفتح الصور، بريفيو بتاع الويندو عادي يفتحه، بس عشان عايز نشوفه كبير. وليكن مثلا اوبن ويز بنت عشان نشوفه بطريقه افضل. تعال نشوف ايه البنت دي، الفايل بقى عباره عن ايه. تعال نكبره شويه عشان نشوفه بطريقه اوضح. شوفوا بقى يا جماعه، شوفوا بقى الداتا عامله ازاي. دي الفايل اللي احنا الديسكريبتيف بتاعتنا اللي احنا بنتكلم عليه من شويه، اللي هو الكاليبريشن والكلام دوت. وبعدين الستارتنج بيكسل، وبعد كده يحط بقى ايه ده. طبعا هنا الاحمر والاخضر ده الايفنت الدبس والماجنتيود وكده. بعد كده بقى الداتا، ده اقصى حاجه للاسف، بس الداتا عامله كده بالظبط. لو خدنا بالنا ايه الاسود ده، دي الهيدر بتاعت السيد، بتاعت الميني سيد، بتاعت الشتايم. كل بلوك ليه هيدر، يعني ادي بلوك، ادي واحد. ممكن نعد بقى في كام بلوك في الفايل عن طريق ايه الصوره. يعني 1 2 3 4 5 6 7. طبعا هو البلوك اللي هو بياخد 64 عربيه، 64 فريم، كل فريم فيه 16 عربيه زي ما قلنا من شويه. عشان بس العربيه بالنسبه للشتايم بيسموها وورد، اللي هو الكلمه، اللي هو كل كلمه فيها اربع كراسي او 4 بايت. خلاص. ادي شكل الصوره، الداتا اللي جوه الصوره الداتا اللي جوه الصوره. هتلاحظ ان في برضه، هتلاقي في بعض الباترن هنا برضه غير معروفه. ده كل ده محتاجه دراسه، نعرف بقى هل لما يكون مثلا في ايفنت حصل تريجر في الايفنت ده بالذات، يعني ده في فعلا زلزال حصل فيه، هل ممكن اخد الصوره دي او البصمه دي وادور عليها في ايه الصور، وبالتالي اقدر اعمل ايفنت تريجرنج او ايفنت ريكوجنيشن. ده كله بقى محتاج لسه ايه ان احنا نشتغل فيه، بحيث ان احنا نوصل لطريقه جديده خالص للداتا برزنتيشن. انا بشوف داتا بطريقه ثانيه غير اللي احنا كنا فيها الاول. عشان نختبر الداتا ريدندنسي وتاثيرها على الويب بي ايمج، تعالوا نعمل ريدندنت داتا، اللي هو هيكون مثلا فور اكزامبل لاين. تعالى نصمم تريس عباره عن لاين في قيمه واحده بس، وليكن قيمه كبيره كفايه انها تبقى تمثل رقم فول بايت، ونشوف تاثيره ايه على الويب ايمج. تعال نصمم اللاين. هندوس تيست سيجنال لاين، هنحطه على نفس الايفنت ده. نقول له مثلا فرضا هنقول لاين، ونقول مثلا بدل 40 بدل 20 نقول 40 96 اي حاجه، رقم مثلا دوت حوالي 4 كيلو بايت او اي حاجه مثلا. وده مثلا نقول بدل ما هو 1 نقوله مثلا كده، ليه رقم معين يعني. اوكي، هنقول ابلاي. ده لاين زي ما انتم شايفين، ارقام كبيره اهي، فول بايت تقريبا. وهنقول اد ودان. تمام، احنا كده عملنا اللاين. هنحاول نسيفه نسيفه ويب بي. ده اللاين، نشوف شكله عامل ازاي. طبعا لما بنيجي ندوس كده نقول ايه، قلنا سيف، هيسالني على اسم الفايل والفورمات. هنختار من الفورمات دي، هنختار ويب بي. تمام، وهنقول مثلا هنسميه لاين. هو لاين، هو طبعا هو هيبقى فيه اوتوماتيك نيمينج، هيحط هو الاسم بتاعه الخاص بيه. هنقول كده سيف. خلاص احنا كده سيفنا الفايل او سيفنج فايل. لما يخلص السيف هيجي ايه يقول لي خلاص انا خلصت ريدي. الفايل كده سيف. تعال نشوف شكله ايه. مهم جدا نشوف شكله ايه عشان نعرف ايه اللي حصل. اهو اول واحد خالص في الفولدر، الفايل اللي هو ده ويب بي. شفنا قد ايه 1 كيلو، يعني 40 96 نقطه، يعني 4 كيلو بايت حطت فين في 1 كيلو بايت. عايزين نشوف شكله ايه لما نيجي نعمل له بريفيو اوبن ويز مثلا بنت. الفايل طبعا صغير جدا لدرجه ان هو مش باين. اهو شفتوا بقى يا جماعه الفرق ايه. ده الفايل اللي هو كله زيروهات، اللي هو كله قصدي ارقام كبيره. البنفسجي ده، البنفسجي الاسود دوت، دول الكبسولات
اللي هي متكرره، اللي هي احنا قلنا عليها ايه، عربيات صغيره، يعني شلت العربيه حطيت لها عربيات كرسي اصغر شويه، والعربيات المتكرره حطيت عليها ورقه قلت ان مثلا متكرره مثلا 7 مرات. فكل دي تكرارات، كل اسود بنفسجي دي، ده 7 كبسولات مع بعض، قصدي كبسوله فيها 7 ايه، 7 عربيات. فهم دول شكل الكبسولات اللي شبه بعضها، كلها زي بعض نفس الشكل، فعاملين شكل سيمتري معروف بالشكل ده. الوانه زي بعضها، ممكن تبقى اي لون حسب الفاليو اللي موجوده في الداتا. فعشان كده الباترن دي بتقول لي ان انت عندك تكرار في الداتا او لا. لو هي صفار، غير لما يكون رقم كبير، غير لما يكون رقم صغير، بس هي كلها بتبقى باترن كده بالظبط، بتبقى فيري فيري كومبريسد، يعني كميه رهيبه من الداتا تتحط مثلا في فايل صغير زي ده. خلاص، تعالى نرجع تاني للبرنامج. خلاص، تعالوا نعمل حاجه تانية. عايز اشوف شكل الاي اس سي فورمات، اللي هو ايه، الانكريبتد داتا، شكلها ايه. هنعمل سيف از للفايل مثلا ده، اي حاجه، او الساين اللي هو الاولاني دوت، نشوف شكله ايه لو سيفته بالاي اس سي. دي برده موجوده هنا، بدل ما اقول ويب بي هقول اي اس سي. خلاص، وهسميه مثلا محطه اسمها ايه، ساين، ماشي، ساين 1، اي حاجه، اوكي. وهقول له تمام، اقول له سيف اي اس سي فايل. ده لمجرد بس ان احنا نعرف شكل الفايل ايه لما يتحط اي اس سي. الفايل اهو، ايوه تمام، الفايل اهو، ده الفايل الجديد اي اس سي 10 كيلو بايت. شوف الفرق ايه لما نفتحه بالداتا. اوبن ويز بالنوت باد، افتحه بالنوت باد عادي، ده هو ده تكست فايل عادي ما فيهوش اي مشاكل. افتحه بالنوت باد اهو، ماشي، ونقول له خلاص ادي الفايل. تعالوا نشوف خليه يقول كده عشان نعرف نشوفه كويس. ادي الفايل تقريبا، عباره عن ده ساين ويف معمول بطريقه انكريبتد. ولو خدنا بالنا هتلاقي، ممكن تشوف هنا البلوك بتاعت الميني سيت، هتلاقي موجوده هنا اهو، ادي دي 1، ده الهيدر بتاعه، ودي شويه معلومات كلها مشفره مش معروف مش مفهومه. وده الفايل الثاني، البلوك الثاني، هم تقريبا 2 بلوك بس خزنوا الفايل ده. ودي معلومات كده، دي الصور دي اللي تتحط بعد كده في الصوره وتتضغط خالص، بتبقى مش باينه، بتبقى مش باين فيها تفاصيل اكتر من كده. تمام، خلاص. ده بالنسبه لاي اس سي والويب بي فورمات. في حاجه عايز اقولها، اشمعنى ويب بي، وايه هو الويب بي؟ طبعا لما انا كنت بشتغل، خلصت الفكره ان انا اطلع الداتا جوه صوره. فالصوره كانت ساعتها بي ام بي. بي ام بي دوت اللي هو الفورمات المعروف بتاع الويندوز، اللي هو اول فورمات اتعملت للجرافيكس في الويندوز. وهي نوت كومبريسد خالص، يعني هي مفتوحه، يعني ما فيش اي حاجه فيها مضغوطه. هي فيها ميزه، مثلا انا بحط الداتا في 3 بيكسلز، كل لون بحط له فاليو، فبحط المعلومات جواه بدل ما احط الوان، لا بحط داتا. فالداتا موجوده فين؟ في البيكسلز بتاعت الالوان، البيكسلز اللي موجوده فين؟ في الفايل. طب انا عايز اضغطها، عندي طرق بقى ان انا ايه، اطبق الطرق اللي هي الكومبريشن ميثود بتاعت الصور، اللي هو مثلا الديكشنري ميثود والحاجات دي. لكن اللي انا بدل ما اعمل الكلام دوت، انا اوريدي لقيت ان في فورمات اسمه ويب بي. الويب بي دوت ديزايند، او تم انتاجه عن طريق جوجل 2009. وهو عباره عن فورمات الحقيقه، يعني عنده بعض الامتيازات او بعض المميزات. فرضته او اقترحته جوجل 2009 انها تنزل صور ليها فورمات كومبريسد اكتر ما يمكن، وتبقى كمان ويب فريندلي، يعني بتظهر بسرعه في النت. يعني لما تيجي تفتح بسرعه على النت، تلاقي الصوره تطلع بسرعه، تظهر بسرعه من غير ما يحصل اي مشكله. وهي اصغر 26% 26% من مثيلتها من البي ان جي فايل، اللي هو المفروض ان هو مضغوط برضو بطريقه يعني كويسه، يعني كويس. فهو عباره عن ايه؟ عباره عن ده عباره عن سمولر ريتشر ايمج ميك ويب فاستر، وكمان اصغر 26% من ايه؟ من مثيلاته من الصور البي ان جي. طيب انا هستخدم
او هستغل الويب بي كفورمات ان انا استخدم الكومبريشن اللي جواه. ازاي؟ ان انا بحول جاست كونفرجن من البي ام بي للويب بي، وعملت تحويل بس من البي ام بي اللي انا اقدر اكتبها بنفسي، اكتب بيكسل بيكسل فيها عادي، الى ويب بي في خطوه واحده. استغل كل المهارات او كل الميثود الافيشنت جدا اللي موجوده جوه الويب بي فورمات. اول ما بحول الكلام دوت بيتحول الفايل الى ويب بي صغير حجما جدا، اصغر بكتير جدا من الويب من البي ام بي فايل، وزي ما قلنا ويب فريندلي، فيري افكتيف، يحتوي على عدد كبير من البيانات اقدر احطها فيه من غير ما يحصل اي لوس. هو لوسلس مش لوسي، لان اللوسلس اهم حاجه يكون لوسلس، لان لو اي بيكسل من البيكسلز دي في رقم منها اتغير اي تغيير، كل ده الداتا اللي جواها ما اقدرش اجيبها. زي اي باينري فايل، لو اي بايت جواها او اي بيت جوه الباينري فايل باظت، كل ده ما اعرفش اجيبها، لان كده الكمساري اللي معاه البيانات الاولاني دوت لو الورق اللي معاه ضاع، انا ما اعرفش كل الصف ده كله، ما اعرفش اجيب منه اي حاجه. خلاص كده ضاعت مني الدنيا، ما اعرفش اي حاجه. خلاص. فدلوقتي هي دي الميثود اللي انا كنت عايز اتكلم فيها، وعرفنا فكره او الكونسبت الجديد بتاع داتا ان ايمج. وان شاء الله الميثود دي انا هطورها اكتر من كده، هتنزل في الاس جراف الفيرجن الجديد افضل من كده، فيها ديسكريبشن اكتر من كده. انا بفكر كمان احط جزء من الريكورد نفسه كويب فورم يترسم برده جوه الصوره، ما هي الصوره ممكن احط فيها اي حاجه، بس على حساب الكومبريشن. يعني انا بحاول استغلت كل بيكسل موجوده في الصوره، بحيث ان انا ما اضيعش اي بيكسل واحط داتا تاخد كميه كبيره من الداتا. لكن لو انا مش عايز ضغط يكون جامد، انا ممكن اخد جزء من الصوره واحط فيها نفس الايمج نفسها اللي هي الويب فورم نفسه. هيبقى عندي الويب فورم كصوره وكداتا وكديسكريبشن كله في فايل واحد، يبقى انا بالبريفيو اقدر اشوف الصوره، اشوف الداتا، اشوف كل حاجه. طبعا دي هتبقى اعتقد هتبقى ثوره في عالم الداتا هاندلنج او الداتا برزنتيشن. خلاص. ايه بعد كده؟ هل الفكره داتا ان ايمج ديت تنفع بس للسيزمولوجي او للداتا بتاع السيزميك؟ الحقيقه لا، الكونسيبت دوت ينفع لاي داتا. عشان كده انا جات لي فكره ثانيه، اللي هي ايه؟ اللي هي دلوقتي انت عندك السيزميك داتا ده ما هو الا ايه؟ ساوند ويف، صح؟ ويف فورم، دي ويف ماشيه في الارض، يعني عباره عن ويف، يعني زي الساوند ويف برضه. خلاص. فجات لي فكره ان انا اعمل ايه؟ احط الساوند ويف دي جوه الصوره، يبقى عندنا ايه؟ صوت جوه صوره، ساوند ان ايمج، بدل ما داتا ان ايمج بقى ساوند ان ايمج. وبالتالي قدرت اعمل حاجه زي اسمها ايه؟ فايل اسمه ويف تو ويب بي. يعني الويف فايل اللي هو الدبليو اي في فورمات اتحط فيه ويب بي فورمات صوره. هتشوف الصوت بتاعك او اي رساله صوتيه انت بتحطها بتحط في صوره، بتبقى صوره بالشكل ده. برده ممكن تبقى ديسكريبتيف زي ما انت عايز بقى. ممكن نغير بقى الديسكريبتيف بيكسلز ديت بقى برده بما يوصف الصوت نفسه. يعني ممكن مثلا اقول اسم الفنان او اسم الناس اللي بتتكلم او طول الريكورد في برده في عرايه شفره في الايه، في البيكسلز، شفره الوان يعني. كويس. فدي برضو حاجه انا اوريدي عملتها، وعملت حتى عليها مسابقه. عملت رساله وسجلتها في صوت في صوره، وحطيتها على صفحه الفيسبوك، وقلت يا جماعه اللي هيعرف يسمع الرساله دي هيبقى هو الكاسب يعني. وعملت الكلام دوت، وعملت كود ويف تو ويب بي. وبعدين لما توصل لك الرساله الصوره تحولها من ويب بي لويف، تمام؟ بسكريبت صغير كده بتحول الويب بي تخرج ترجع تاني ويف فايل دوت ويف. دبل كليك تسمع الصوت بتاعك اللي انت مسجله او الرساله اللي مبعوثه لك. طبعا الرساله بتبقى مشفره تماما، ما فيهاش اي حد يقدر يخش عليها لانها كلها انكريبتد وكومبريسد، وحاجه يعني حالتها حاله يعني. فدي تعتبر حاجه حبيت ان انا اشارككم معايا فيها، علشان خاطر اختم بيها كلامي على الاس جراف. المفروض ان انا اختم دلوقتي، بس قبل ما اختم عايز اتكلم بسرعه على ايه هو الجديد في الاس جراف اللي ان شاء الله هيبقى في المرحله الجايه. طبعا بعد كل الكلام اللي اتكلمناه على الاس جراف ده 15 حلقه بكل امكانياتها، الاس جراف ناقص له حاجه واحده عشان يبقى برنامج متكامل في كل حاجه في السيزمولوجي. ناقص له الفوكال ميكانيزم، ناقص له ان انا
طالما عملت بيكينج بي اس وعملت بولاريتي وانسات وكل الحاجات دي، مش ناقص ان انا بس ايه اقول له ايه كليك طلع الفوكال ميكانيزم ده بالبولاريتي. يعني ايه المشكله؟ خلاص الدنيا خلصت يعني. فبالذات يبقى بالتالي المرحله الجايه ان شاء الله هيبقى اول حاجه هتتعمل هو الفوكال ميكانيزم موديول اللي هيتحط في البرنامج باستخدام ممكن بطريقتين. عندي طريقه الموديلنج او بطريقه الري ثيوري. في طريقه دي لقيتها ممكن استخدمها ان انا اعمل بيها موديلنج، او بالطريقه المعروفه بتاعت البولاريتي العاديه، او الاسبو. في عندنا دلوقتي 4 ميثود. الاسبو ممكن انزله كموديول، بس هو الاسبو تقيل قوي ان هو يبقى حله ان هو يطلع بس فوكال ميكانيزم يعني، بس مش محتاجين كل الدوشه دي. خلاص يبقى الفوكال ميكانيزم هتتعمل ان شاء الله. الامبيريكال جرين فانكشن هننزلها كموديول. الويف فورم موديلنج كويف فورم ككلاستر ستراكشر هينزل. البي جي في مابينج زي ما قلت لكم في الشرح، ان انا عامل طالما عندي بي جي في بيك تو بيك امبليتيود لكل تريسز، دبل كليك يطلع لك الماب الديستريبيوشن لكل محطه. عايز احط كمان البي ال ان فايل فور يوزر ماب، يعني الناس اللي عندها مثلا منطقه معينه عايزه تحط شيب فايل للمنطقه، عايزه تحط بوردر للمنطقه بتاعتها، ممكن تنزل كبي ال ان. خليه ينزل البي ال ان تتحط في الماب مع اللوكيشن ماب، تبقى معاك على نفس الخريطه. او لو عايز تحط اي بوست مع الداتا، يعني مع الزلزال والمحطه، ممكن تحط اي حاجه زياده، عايز تحط اي معلومه تحطها خاصه بحاجه غير الزلازل وغير المحطات، تحط كفايل برضو سمارت. الميني سيد سيف دي مش موجوده في الفيرجن ده، ان شاء الله هتنزل بس تنزل بسرعه، دي قريب. انا عملت الميني سيد موجوده، لكن لقيت الميني سيد انا عملتها ودي نزلتها، بس المشكله ايه؟ لقيت ان في بعض البرامج بتلاقي مشكله فتح الفايل اللي بيتسيب بالانستجراف. الانستجراف يفتح الميسي بتاعه عادي، لكن لما اجي الفايل ده لحد يفتحه ببرنامج تاني ممكن يلاقي فيه مشكله احيانا او احيانا لا. فدي هنشوفها دلوقتي، فان شاء الله هيشوفها، عشان كده موقفها شويه وبس. وبرده ايه هنحاول نحسن شويه الفايل سيستم، وبحيث تبقى ممكن نحصل على نتائج افضل وما يستجد بقى. يعني لو في حد باعت حاجه عايز يحطها، او انا لقيت اي مشكله هحلها. طبعا اي باج في البرنامج انا بلاقيها خلاص بصلحها على طول وبعمل بيها ابديت. تمام. فهو ده اللي انا عايز اقوله النهارده بالنسبه للمحاضره اللي هي بتختم شغلي على الاستجراف. ويعني اعتقد ان انا يعني كانت محاضرات وافيه، كل حاجه اتغطت. وفي حاجه انا نسيتها ممكن تسالوني عنها تقولوا تسالوني عليها في الكومنت، وانا هعمل بيها محاضره ثانيه. او عايزين تسالوني على اي حاجه خاصه بالايميل او بالفيسبوك مسج او بالماسنجر، اي حاجه ان انا اقدر بس اعرف اتواصل معاكم، اعرف ايه اللي انتوا المشكله اللي قابلتوها في البرنامج، او عايزين تحطوها في البرنامج زياده. تمام. عايز اقول بس حاجه، ان شاء الله الميثود بتاعت الويب بي فورمات انا كالمحاضره هتتقال كامله في محاضره ثانيه، دي خارج الاستجراف، هتبقى محاضره بابليك يعني مش خاصه بالاستجراف قوي، لكن هشرح بيها الطريقه بالتفصيل، كل تفصيل اللي اتعملت ازاي. تمام. عشان بس الناس تبقى فاهمه الموضوع كان ازاي. الفكره جت بسهوله وكانت اتطورت، وصلت من فكره كومبريشن، بس بقت فكره كومبريشن، وبعدين بقت فكره انكربشن، بعد كده بقت فكره داتا ان ايمج. وهنتطور ان شاء الله بعد كده هتبقى ايه الصوت الويف فايل هيتحط في صور مشفره، اي حد ممكن ياخدها وهو ما يقلقش ان حد ممكن يفتحها من غيره. ده كل اللي انا عايز اقوله النهارده، وسعدت جدا بيكم، وسعدت برضو بتعليقاتكم على الفيديوهات. وان شاء الله ربنا يسهل، واي حاجه هتستجد انا ان شاء الله هعملها تاني وهنزلها على صفحتي. ومنتظر منكم الفيدباك، منتظر منكم ان انتوا تجربوا البرنامج وتقولوا لي رايكم. بعد ما تجربوا البرنامج تشغلوا فيديوهات تاني، اسمعوا محاضرات تاني من الاول، شوفوا الحاجه اللي حابب تطبقوا اللي انا بقوله تطبقوه تاني، ولو اي مشكله قابلتكم يا ريت تبعتوا لي عشان برضو نصلح لو في مشكله نحلها. شكرا جزيلا والسلام عليكم.